بعدها مفيش اقسم بالله، شوف احنا كنا بنتكلم في ايه بعدها، فاول لينا في مكان خطير، العب كوره، يعني هي في مكان اقرب لينا من كورتهم بتاع الضربه الحره، العبها بقى يا زيزو بقى جوه منطقه الجزاء بقى ونعمل خطوره عليهم كده، نحاول ان احنا نتعادل. فارس عوض كان لسه حتى بيقولها، الاهلي عليه انه يفكر في التعادل دلوقتي قبل ما يجيب الهدف الثاني. ما كملش الصراحه يعني، هو بس زيزو قال له ايه، احنا لسه يا عم هنفكر في التعادل، خد يا عم كوره اهي، لعبه عرضيه على منطقه الجزاء، مع ان احنا اصلا الفاول كان من على منطقه الجزاء، ما اعرفش العرضيه دي اتلعبت ازاي، حرفيا كره بتقلش من زيزو بتجيلهم فجاه، ما نلاقيش حد خالص في نص ملعبنا احنا، نص الملعب عارف دايره السنتر، نص ملعبنا كله ما فيش فيه لاعب من الاهلي، والواد ما شاء الله خد الكرة وسبرنت، فتح سبرنت بقى انك ما تشوف الا النور، محمد هاني بيلحقه عشان يقلبها الغداره يا موراتا، حتى ما لحقش يعمل عليه تاكلينج، ولا الهدف الثاني بالميرس، وانا الصراحه مش قادر استحمل بجد، انا لسه صغير والله يا جدعان على الحاجات دي، يعني يا محمد يا هاني مش عارف تعمل تاكلينج، يعني حتى الغداره يا موراتا مش عارف تعملها، انتوا مالتوا والله، هم ياخدوا ملايين ربنا يرزقهم طبعا ويبارك لهم في فلوسهم، ولكن هم ياخدوا ملايين واحنا نتجلد.